السلام عليكم اخي غاشي فنيكي ولا القبائل المجاورة. كما شفتوا اليوم جبنا لكم واحد السيد اللي شارك في المسيرة الخضراء. مع اقتراب المسيرة الخضراء اللي هي يوم 6 نوفمبر، جبنا لكم هذا السيد هذا يحكي لنا القصة نتاعو، كيفاش مشى وكيفاش شارك وكيفاش الهدف نتاعو من المشاركة وفوقاش كان هذا الشيء والوسائل اللي مشاو عليها. السلام عليكم غاشي بنيكير والقبائل المجاوره. راه كيفاش مشاو وكيفاش انطلقوا وكيفاش وصلوا. سي حسن. نعم سيدي. كيفاش جاتك الفكرة تنخرط في المسيرة الخضراء ولا كيفاش يعني تا هو في المسيرة الخضراء. يعني انت غير كي سمعت الخطاب مشيت يعني مشيت؟ انا والاصدقاء ديالي. عطينا الاصدقاء، شكون اللي كان معك؟ كان منهم سيدي الغوي محمد ومسكين مبارك وطويل الميلود وكربو مبارك وبعض. من بعد واش يعني؟ جلسنا تما، انا قلت لك المهم كنقصروا هكذا، فهمت؟ مشاو معنا هذوك صحاب الفوكلور، صحاب هكذا.